هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلونكم بنات؟ زينين؟ بنات، اليوم راح اسوي شو اسمه مقلوبه. عندي هذا دجاج، طماطم وفلفل، بتيته، باذنجان، اقطعهم راح واقليهم واشوفكم. هسه احمس الدجاج واشوفكم. بنات، هذا الدجاج خليته على النار وانا مقطعه له بصره وبصل، اضيفه عليه، حمسه وياه، حمس البصل. خلي له شوية زيت يتحمس فيه، وهاي البهارات: بابريكا وكركم وكمون، فلفل اسود. احمسهم سوية. طريقتي اني بالمقلوبة ما اخلي الباذنجانة كاملة، اسويها على شكل نص دائرة، يعني هلال، شوفوها هيك. جدريتي صغيرونة، يعني جدورة كلها محجوزة، اللي أودي له بيها توابل وهاي ما يرجع لي الجدر، فصار عندي نقص بالجدور. هسه بنات حمسته، راح أضيف عليه المي وتركه شوية يفور، وبعدين أصفيه، أحمسه ويا المواد. بنات، البوتيتة بهاي الصورة مثل ما تشوفون، وهذا هنا نقعته بالمي والملح الباذنجان حتى ما يشرب زيت هواي. زين، وهسه هذا عندي فلفل هم قطعه والبصل. بنات، هاي صفيتها، راح اقلي الباذنجان، كل المواد اقليها: باذنجان، بتيتة، الفلفل. شوف الجمال. هنا بنات راح اطبق التمن. هاي حطيت شوية بصل وفلفل حتى اطبق بيه التمن، وعندي مجموعة بهارات محضرتها ومعجون. هسه حمس هذا وشوف. هاي التمن انا عاصفته ومحضرته ومعجون، وهاي مجموعة البهارات. هنا راح اضيف الاندومي، هو مالات البهارات. هسه بنات راح احط معجون، حمينا خمسة حتى تروح الريحة مال المعجون. شوية أحمسها تطلع ريحتها. وهنا عندي هاي البهارات. هسه حمست المعجون والفلفل، طبعا حتى فلفل حار حطيت. راح اضيف عليه شوية مي يفور، طبعا اضيف له شوية دبس، راح اضيف له دبس. هسه بنات عندي دبس، راح اضيف دبس على اللي ينطيها طعم حلو، تصير حامضه وحلوه التمن مالتها، واقلبها لي حتى يذوب الدبس، واشوفكم شوية وارجع. هنا أنا طبعا عندي فور هذا مي المعجون مالت التمن، وهذا التمن راح اضيفه. أنا حاطت له ملح وكامل. بنات، هذا البصل حطيته، راح اضيف عليه طماطم، وهذا كملت قبلها هذا الدجاج والتمن، بعد بس اهدر. بس شوفوا، هنا أنا حطيت هذا، راح أطبق هذا، ضفت دهن والقرفة هاي الدارسين، وراح أضيف عليه معجون أحمس فيه المواد. هذا معجون. أحمس فيه المواد. هنا ضفت البصل، انا طبعا محمست البصل بس شوحته يعني. راح اضيف الطماطم شوية هنا، بسيط. هنا انا ضفت البصل والهاي المعجون. راح اضيف عليه اللحم، يعني قصدي الدجاج. هنا بنات شوفوا هاي المواد كلها سويتها، راح اضيفها عليه. وراح اضيف عليها فلفل اسود، لان هاي المواد ما بيها بهارات. ما احب انا احطها بالمكياج، اشتاق قلبي. واضيف عليها ملح، يعني نعطيها طعم شوية باللفه، هي كلها فاضية. وابدي اسويها. الطماطم ما احطها وياها هسه، من اجي اضيف التمن احط الطماطم. هسه بس اطلع هاي الاشياء كلها حتى يصير فيها المعجون والتتبيله مالت المقلوبة. هاي شوفوها الجمال مالتها. طبعا هسه راح اطلعها كلها، هاي اشيلها واضيف التمن. طبعا هاي المواد كلها راح افرغها حتى ما يتشع الجدر ويضل. شوفوا هسه ايش راح اسوي؟ راح اضيف تمن هنا. هذا التمن نسوي، وارجع هاي المواد قسم ممكن هنا. هسه تشوفون هاي الطماطم راح احط من عندها واضيفه التمن بعد. وارجع هاي طبعا لا تجي وحده تقول انا مسوي هاي الطريقة، مستحيل ما حد يسويها. هاي طريقتي انا بس، انا طبعا ناشرتها على اليوتيوب، اذا يريد يشوفها يدخل اليوتيوب يشوفها. صحيح وايد تاخذ، بس فشي بالطعام. هسه حضيف التمن البقى عندي. هسه ايش عندي هنا؟ عندي شلت من التمن المي مال التمن، البيز دهن والبهارات والهاي، راح اضيفها عليه هيك. ايش يعطيها طعم وتصير شوية لينه ما تيبس. او اغطيها هذا الكيس واتركها تهدى. بنات هاي شوفوها. شوفوا الجمال بنات. وهذا فيديونا، ان شاء الله يا رب تستفادون من عنده بنات. لا تنسوني بال like والاشتراك.